السلام عليكم أزول. تحية نضالية عالية لكل الأحرار. عاد نوحر شي حاجة عاد كواز كوبري زمريتش لكن نهارا نتص مليح صويت تداه النخ بعد نهارا أزولا وما قبل شي حاجة بارطاجي فيديويا باش نمون شي حاجة وانا في نهارا نصور خمين يوقع عندي مريتش. Je vais d'abord parler en français pour souhaiter la bonne année à tout le monde. Bonne santé, j'espère que 2018 sera une année de bonheur pour vous. ايوا نقراص مبروك العيد حتى يروميين كل ما نمشي نغنخر عيد يروميين تنغانق انا مبروك العيد حتى نمشي نقراص مبروك العيد واخا العام نخي مزيغنا نهار 13 نسلم من قاعد شي حاجه لكن مكور عيد مش ماقا الشعب غنخلع حقا سنيني مبروك العيد يرخو العيد نيروميين غاسن السنة الجديد قارسنا بوناني راني تونا في لي بلجيك مكور اسكواس يغيب ذن يوذن تقن فيشتات تقن بيلو من يوقعنا عملي عذون ايوا نشين كيف حتى نشين نعيشها كيتسنى هي حتى نشين غزا من يتوقع من يوقع عملي عذون من نتمنى عام دغيسن نشا عام تمنيخ لا الحراك هذيويا غزات تمنيخ يودنا ذبونن نشنقا نغاوم نشبع داون ثوا تعظم مار بنادم مش ماقا ايديولوجيا الناس مش ماقا مش مايك بنسا مش حور تعجبي الاحرار بنادم حاريت بنسا وناس جيف الناس ماشي يتبنسا وناس قمشن نيوذن شنو وانا زبون بنسا قمشن نيوذن شنو غنخ بنادم غاس المخ يخلقي سيد عباس المخ هي غادي بنسا نيت نارا ما بنسا قمشنت نيخي وذن يتبع بنادم حتى ثني وهج غانخ شن تبع عريف وني داخي قسن خطوس عريف ازكوزا امي من عنا نخ الزعيم النخ ناصر زبزافو يدي فغن ومن غين محسن فكري الله يرحمه. ايوا تسنى منيت من يوقع خفارجم مرة تفرج ديال اللايفات مرة سنة من يتوقعن يا ازكوسا تمنيخ أدفغن لكن للأسف الدولة نقاطون و أنا سمعنا نصوف غير نديو ذنيخ قنكتا قني سحب سنتن ما يمي وخصن شانخ قن مطالب ني ذا سنتا نغم مطالب ني قين ميت مطلبي قينت باش خاص فون فون ديال الشارع خاص صوين الحقوق نسن ني الحقوق نسن ما راه متوالي مذين مش مطلبي هذا الحق. ايوا مش تواريخناش الدولة ني عاد وفهم عاد وسنو ميقان مش مطلبي عاد وسنو ميقان حقوق هي خصنا نمشي نسيقي 2018 ونجا ذا سكواس النخ يمكن ان شاء الله تمنيخ عجبايا تصر حار وميتفقن الاحرار دي مريتش نهار 29 للاسف عاوتاني يوذاني توخسا ديال فن كنخشاشن بالعن خاصن الديوانه دي برينصا لكن غوم من يوقعن
قد غادي نيجي نقروبو تغسى ديال فكان خيشاش باش هاد الصداع تسحاق بانديران اسبانيا دينيني لا مريتش مغربيه نشين العلاقه يكمناينين قناتي وذانا مرات خصم مريتش مغربيه كسيم دارو قفا وحدهم روح قما سيره وحدهم وتسم شكل احرار غاسن محبوسات دي الدار البيضاء اظن عند الصفغن وما الاول ومن بعد غاسن مي في المطلبيه ومن بعد يعرف نمشي نعرف نقدش نجي كلشي باش نجي عريف دين سيدي ربي حيني خليني نهلا ما سرسق ما نخشن ليتيكات ماشي ذونا يني تامنن زي ريف الوطن حتى نشي نتامن زي ريف الوطن هقص كا خاص امايون كا كلشي ونا شنو وجد ني تصنع كنجي نطن شنو ماشي نسكا بنادم ما لا يتصعد جيت هذا لكن يوزاني فاقنا كيتسن خصنا نسوجد خصنا نمون باش عرفني هذه تقول الدولة احسن دولة دي ميديتيرانيا ما يميل الشعب نعرف وميدي قاعد دانيتي اوروبا يخدم مثلا دانيتي اوروبا وناس قاعد الناس نتاندين تدقش غادا دي بروكسل نهنيس قاعد نتاندين تا تحضغ مترو في المغرب تحضغ التاكسي في المغرب اني بنان دي مغربيين كلشي ولا دي مغربيين لكن مانيش دوسين زي المغرب وسن زي عريف زي ريفيين دينشان بعض تون ثم هنسن دينشان بعض شاهن ثم هنسن لكن نشن نازو يودان خاصني عز ثم هنسن امي العز نعريتي ذا سكوسا والعز نعريتي ومي بدن يودان السوارن كين ميل في مطلبي كين كلش باش الدول ندي وذان توز دولا نقاطون تكرازيتن ما يمو تازو شان دول دي وذان تازو ديما نقيم عبيد نقا عيش الملك عيش الملك عيش الملك ما تعيش الملك ايني يعظنني ولا قرصن واخا نعيش الملك واخا نتقاعد بندير المغرب عما سنخش الحقوق النخ اني يديني بعد ذي يعرف عما سموش حقوق النوم وخاصني معيش الملك وخاص قاعد بندير المغرب خا خدمت كينتي وذن الصوف غند بندير المغرب عيش الملك ونا الصوف غنض غير محبس هو واخصم هي وثق مشى دي بانديران يخدي عيش الملك انا غزار خميمي وذنا واخصن هاد الميل في مطلبين ما يغرى خاسن لا ماشي شي حاجه السبيطارات الجمعيات مانيني غاش يجن بنادم ثيق مانيني هي وخاصني قصع شا مانيني ما خصنا نقدمي في مطلبي اتريكينت قبري غنقدمي في مطلبي ما عليك يا زونا وانا نخدم سبيطارات نخدم الجمعيات اتريكينت قبر غنقدمي في مطلبي عام زقومي قلمي في مطلبي وغادي نشا وند سبيطارات قهنا مني نغم سبيطان بنطيب بانتورا وستقين غا بانتورا وستقين هي نشمش تواريخ يوذانا وتسران غا الشعب وتسران شا غا الشعب كينا جمون فو الشعب لاني قاعدين ندير كواسينسن صاف تون الشعب ونيس قاعدين خلينا نقارس نمشي المخزني 2018 غنسيقي يامو غنفض دي المسيرات غنغزا شنت مدينة النغني غنغزا مدريد غنغزا باري غنغزا بلباو غنغزا لندن شنت مدينة عاد ولا سنقي المسيرات
إذا تنقى أخي الحراك الشعبي دي أوروبا خصنا نغزا شان تنديد عاد وذا نلقى الحراك مسيرة تيم قرانين أم باري عاد وزريخ شان مسيرة طوم قران دي باري أمثني يوقع عند دي بروكسل، أمثني يوقع عند برشلونة، أمثني يوقع عند دوزولدورف، أمثني يوقع عند دناخت ني غوتردام عاد وزريخ نش دي باري منايني ما يوذان أقل نعاد الشاثن أقل نعاد الشاثن ديال الجناث أقل نعاد الشاثن الكيوذان غاص المشاكل الشخصية والشاثن ديال الجناث كمر هي غازني المشكل يجن بنادم وحتى الجنان اللي مارس كمر الخوانات شن قانص يقصد بعض منايا بس نخدم أي لجنة ما تحركي يعرف يخصها كيس نخدم ماشي هذا هني لا قصحى باري وناس تحنيق الملك ما يمو غنقدو سين شغابات شين دي بات سني وغاس نتحشا شويه بعد تغيدي مريتش موز ماشان انا حغا مريتش غاون بالناس ديني غابات خني بات سني تقيم تيمانه قبر دقما بدي هي تعظيم مسيرة المريتش تعظيمت اقشي جنيت قد الله في كيجو غابي يقارسن لاقا المسيرة اني وصيغ من داسنيقا يجن كل يجن من يقا هي مرا خصها تقد شام مسيرة يخصها ارغي في المايوبا بلال عادي غتقد المسيرة ني نش نقارس الحراك ويتجحد الحراك نشع ما ميدا سقى الحراك الشعبي هي الحراك الشعب ماشي بلال نيوبا هي النهرة ما نهني تغومي كن دي روتردام تغشاثن دي باري قناس ما يموك نخدمون دي روتردام تعظم المسيرة روتردام ومي كن عام اواني يموت محسن فكري الله يرحمه روح وسين نروح بالدنيا غابيين غابات ازين مسيرة نمريتش نهني بوضا ازنا اي مسيرة مامي وسيغ من عناني وذنا وسيغ من عذن نشي نقارسن عقب مغال الجنات نوم دوزولدورف قل مسيرة ديني دي دوزولدورف نشي نتوغان فاروج دايم دي دوزولدورف ومي توغاث بديم 10-20 ايثوم وهاي ديني يتوغي تفغن ديني دي دوزولدورف لأن هلا ما تبدا ما تقمونا في مسيرة دي باري روح دي دوزولدورف باري جيتي صحاب باري نمشي الأحرار نش بنادم حور روح الأحرار مريتش نلقى المسيرة دي مريتش عازينت وني نتا اني داشيني نقلق مرا نوض غا مريتش انا وض غا اوكاشا نشقي دي بروكسل وتجي خشا اوكاشا روحنا كينا السلامة مشى شي غابي السلامة ونخ يوقع ولا ديج المشكل الحمد لله تغنخ كفوس نسيت ربي 2200 كيلومتر نوح 2000 كيلومتر نعقب تسعدو ديني ويكاند مخية نساوريق الأحرار نسيو القضية نعرف نسيو ريقي وذان نقايشتي مع جارانوخ ونخ يقعبو المشكل تونتفوس باندو النوخ سو مايور النوخ عارف العيا شقي من غاية عزمنا قموم دينا عماس مزرين الأحرار ايوا خدني وناس نسملاسون ميقان الأحرار شن حور ونخي قاحد كسي بانديرايا نيخ بانديرايا وني خاص يعز بانديرا نتمازيغ هذيك سي بانديرا نتمازيغ وني خاص يعز البانديرا نعرف هذيك سي بانديرا نعرف باندينا نعرف مرة يريفين ماشي جمهوريين نعرفوها بانديرا نعرف مرة يريفين ولا يقاشاو نتلاقى ني جمهوريين نعرف ثانيتي مرة يريفين مش ما كاع يعرفي غاصر حق هذه شي بانديرا نعرف مش دي جمهوريين نعرف و ني غاومت لكن تغيم هذه الفكرة وغنخني الحزب وغنخبوش الجمعية وغنخ والو غير أحرار يعني نشين هلا ما وناس ثوثيم خانة خنيخ نشين
نازو من دايس ديال الملف المطلبين نشن مرة من نازو يعرف أخذ ديال الملف المطلبين مرة هي النهرمات وسي مخانخ نشين وغنخبو الحزب السياسي هي النهرمات صوت مخانخ نشين ونتطابو خانخ صوتهم وغنخبو الحزب السياسي نشين ممنوع ديال المغرب ممنوع نقول الحزب قناة جمهوري نعرف ممنوع هي وغاسنبو الديمقراطية ديالنا الديمقراطية غا كنحقد كذا اي حزب ما فاش قز تقد واش نحقا مشى ونا صحاب مريتش ميكي ناسيوناليستا ديال الريف ونا الحزب غادي مريتش وشي ناس الحق روح ونا ما خصها تشارج ديشن مسيره اي حاجه تشارج كما حزب سياسي هم يقان دولان قانون ديمقراطيا سي بوركينا طوان قارسن فيفا اسبانيا ما يميز جان وشان خاروقصا كان سيكوريتي سوفرون بوليسيا لوكال بن عند الديوانه العياشه نخسمح الاحرار يبلوكان ديني لكن بعدا ونخيوقع بوش نفضيح ديني دي مريتش تنجح ما يوقع بوش نصدع غادي نغل الاحرار المريتش الاحرار اوروبا اذا سي شاشن زريخي يوذانو فند زي المغرب باش كنخشاشن يوذن هوان داك يذنغ تيج تحية نضالية عالية يوذن مارا كنخي شاشن ماشي شاشن وها سوق موم حضان دوا نيغوم شاشن حتى زي ولا زي المصاريف طون تيم قرانين ما ميكوج مسيرة كوج زي المصاريف الطاس يوذن اذا شي قلق نيوم قنعقبت غنخ اماوص نعقب زمريج عاد غنخ اماوص للنهرم والسور المصاريف المسيرة ما راه ميطوندو مقاني وذان لا قثا يخارقن خني قاوم بعد ميخارقن يشتحن قتبان نيغوم ادبن يشتحن يكو باردين ادبن ما يمي بنادم يتاكو ذا راح غامريتش إنا إذا تغيرنا الريف دينا إذا تغيرنا الريف بنادم يتاكو ذا راح غامريتش وها وتجي يريفينا عزونية عيزن إني غيدافع عن خارف ماشي بنادم يتاكو تيكوزيت نشين صافي نكسيت خانخونا زعما داك غزي المغرب زيد دولا نقاطون زعما كاش سيكوذنش شو تيقول غزي الدولة نقاطون نموت ولا المدلة اللي وتنقابوز وقمو من قاري تقول موت ولا المدلة إيوايني ندمن خندمن نشي وذا نقا طاسني وذا نتوقعنا ولا توخسا كيجد الناس لكن للأسف والو الوقت الناس إني معليش إني واخا وقوا 3 سيمانات دروست نشوف ميتكسي خار رقصة اللي غاز بعدا نبروفا نكيش المسيرة نغزا ممش نبروفاريت الحمد لله تعذو مليح روح بوضان سوجتني يتغيسن يعني الأحرار إن شاء الله مرة جارانوخ نوفيلا 20/7/2018 أحسن تاريخ باش نقديني المسيرة باش ما نخي توقع شا من داخل يوقع ندير حسيمان عن 20/7/2017 وتستومي إلا قنا غينا نخل بنادم دينا هي وذي نبو الديمقراطية نشين قناسين المغرب أتباع ذي شتيحن قوادين نبو الديمقراطية هاقا فغند دي جرادة فغند شين باندو المغرب شين أتزامروخ يخمد غياس البوليس أنا نستعمل ثندين تنيا ما نغزا ما دينشان الديمقراطية ديال المغرب ذي الفضيح ديال المغرب ذي ماشي